السلام عليكم خاوتنا ومرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة أثاث ثقة. خاوتنا كما راكم تشوفوا رانا مستفين صالوناتنا الجميلة خاوتنا الغنية عن التعريف. هذا le salon coquillage خاوتنا اللي كامل تعرفوه، راهو متوفر في العديد من الالوان، الوان بزاف شابه خاوتنا، ومازال كاين الوان اخرى اللي ما راهيش لهنا في le showroom تاعنا، وتقدروا نتوما ديروا الطلبيه تاعكم على اي لون عجبكم. كيما راكم تشوفوا في la gamme تاعو تقدروا تخيروا اي لون عجبكم من هذه الالوان، وحنا نديروا لكم طلبية تاعكم وتجيبوه لكم في هذاك اللون اللي عجبكم. Sinon خاوتنا كيما قلت لكم salon coquillage غني عن التعريف اللي كامل تعرفوه، القاعدة تاعو راهي بال D 30، قاعدة جد مريحه خاوتنا، les pieds راهم بال hêtre، tissu تاعو راهو anti-tache، معناتها غير بال lingette وتتمسح خاوتنا. ودرنا لكم فيهم les jetés، كل لون عنده jeté spécial تاعو. كيما راكم تلاحظوا في الصالون هذا ال rose درنا لكم les jetés gris، les jetés gris، والجهة الاخرى خاوتنا راهي بالريش كيما راكم تشوفوا باش تكاسيو. اما في الصالون الازرق درناه لكم، درنا les jetés زروقه، وفي ال gris فضلنا نديروهم rose باش تكاسيو le salon تاعكم. نعاود نفكركم خاوتنا les pieds تاعو راهم بال hêtre، القاعدة D 30، la carcasse bois rouge، وال tissu راهو anti-tache. السعر تاعو راهو ب 12 مليون و800. وكما على بالكم محل اثاث ثقة دائما يخمم فيكم ويديروا لكم les lives تاع التخفيضات في الليل، معناتها يوميا خاوتنا في الليل على 9 ليلا في صفحتنا على الفيسبوك وقناتنا على اليوتيوب راح تلقاو الاخ عبد الرزاق والاخ سليم راح يديروا لكم live فيه تخفيضات. معناتها le salon coquillage اللي يدير ب 12 مليون و800 راح يديروا لكم فيه تخفيضات رائعة ورائعة جدا خاوتنا، معناتها اللي حاب يستفاد به بسعر التخفيض ينتظرنا دائما في ال live الليلي. الطلب بالتخفيض في الليل خاوتنا طريقه جد سهلة، معناتها في الليل راح تشوفوا الاخ عبد الرزاق والاخ سليم كما قلت لكم راح يديروا لكم live في محل اثاث ثقة، يوروا لكم السلعة، زعما يجوا يوروا لكم le salon coquillage ويشرحوه لكم ويقولوا لكم السعر تاعو، من بعد يقولوا لكم السعر التخفيض اللي راهو دايرينو في le salon coquillage. نتوما ما عليكم غير تتصلوا بالارقام وتحجزوا le salon اللي عجبكم خاوتنا. ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على متابعه الفيديو، نلتقي بفيديو اخر ان شاء الله.